السلام عليكم البنات، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ صحيحه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. بارك الله فيكم، شكرا على الدعوات ديالكم معايا وشكرا على les لايكات وبارك الله فيكم. المهم بلا ما نطول عليكم الهضرة، جيت نكمل معكم هاد الرشيمه هادي اللي فايت لي رشمتها معكم. ها هي هاد الرشيمه كتجي بحال العريش، المهم بحال الشجيره وبالعريشات ديالها. جيت نطبقها معكم ان شاء الله في الثوب. المهم راه درت جوج العريشات هنايا باش ما نطولش عليكم الفيديو. بسم الله على بركة الله. في الوسط كنعملو بحال هادي، كنعملو ثلاثة الشريطات وكنهبطو معاهم عاود بزائد باش كتكون عندنا الكروه، احنا كنهبطو معاهم ان شاء الله. صافي هاد العريش، هاد الخيط هذا، هاد السطر هذا هو اللي علاش غنركبوا هاد العريشات. هاد انتما كنبداو له من الجنب، كنخرجوا من الجنب، كنبداو كنديروا واحد الكروه ثانية ثالثة، دائما دوك ثلاثة اللي كيبقاو، واحد جوج الثالثة جوج، يا ربي تسمح لي، الثالثة. عاوتاني غنقصو هادي، ماشي هادي نيت، غنقصو وحده من هنا، ما كنخدموش من نيشان، نعاود كنقصو هادي ونخدمو نبداو في هادي عاوتاني هادي، وكنزيدو وحده هاديك اللي كنقصو هنايا في التحت كنزيدوها فوق من هادي باش كتجي مايلة. دائما هاد الخوا كيبقى في التحت فوق، عاوتاني هاديك الوحدة اللي كنخرجو بها كتخلي الوحدة اخرى خاوية من التحت ديال هاديك. نتوما تبعوا معايا غير بعينيكم، راه كاين سبحان الله العظيم كاين اللي كتفهم غير بعينيها بلا ما تزيدي تشرحي ليها بلا هضره. انا وحده من هادوك سبحان الله العظيم اللي كيشرح لي بنادم بفمو، هذا كنزيد كنتخربق في الدماغ ديالي. الا كنشوف كنتبع غير بالعينين ديالي وكنركز مع الخدمة، سبحان الله العظيم الحاجة كتدخل ليك الدماغ ديالك دغيا. داكشي علاش ما بغيتش نزيد نقوي عليكم شي هضره مازال. حنا سالين هاد ثلاثة السطور هادو، حنا كوبنا واحد العريش هذا، حنا عاوتاني غنهبطو حتى لهادي. كيفاش كنهبطو؟ دابا طلعنا ياك، كنجيو كنطقو هاد الخيط عاود ندخلوه ما بين دوك الخيطات اللي فات لينا خدمنا فيه. صافي حنا دابا انتقلنا لديك اللي غنخدمو عليها، ديك العريشه هاي نيشان خرجنا فيها. هانتوما هاد الجنب دائما كنركبو عليه واحد عريش اخر. حنا عاوتاني كنقصو وحده وكنطلعو بوحده، كنزيدو وحده الفوق، كتكون عندنا واحد العريش عاود. حنا كونا داك العريش عاود. ها نتوما كيفاش كتجي فحال السبوله، كتجي زوينة صراحة الله. حنا نوثقوا هاد الخيط عاود باش نطلعوا وحده اخرى. حنا عاود غنسدوه من هنا، نطلعوا داك الخيط. هاد الخيط ان شاء الله مبغاش يكملها لينا، مازال كتشنتف. اللهم نحيدو بلا ما يبرزطنا. حنا حاولنا نكونوا واحد العريش من هادي. نعاود نوثقوه هنايا باش نكمل معكم هاد العريش اللي بقى، باش ما نزيد نطول عليكم الفيديو ونحبس. قوت ما كانش على الخدمة يا البنات، ضربت الكاميرا شوية شوية وطيحتها. سبحان الله العظيم، لا خدامه عندك الطرز، عندك الراندان، هادشي اللي سبحان الله مبليه به. الا ما خدمت بحال ناقصاني شي حاجة، اللي كنخدم بنيتي. المهم البنات ها هي شفتوها كيفاش كتجي، كنتمنى تبان لكم واضحة يا البنات. عجباتني حتى هادي حمقتني صراحة الله، هادي تستيت عليها حيتاش هادي عندي جديدة. عندك هادي وهادي، هادو ما كانوش ديك الساعة فاش تعلمنا حنايا، وهادو هاد الجويجات هادو، هادي دايرة فحال هادي مربعه وخارجين منها ربعه هادو ربعه الكروات. المهم هادو كاملين جدادين، ماشي هادو ما تعلمتهمش ديك الساعة، هادو جدادين. المهم البنات ها الزواقه اللي شاركت معكم، كنتمنى تعجبكم ان شاء الله، كنتمنى ما نطولش عليكم الفيديو، وكنتمنى ان شاء الله يا سيدي ربي تفهموا الخدمة ديالي وتفهموا مزيان بطريقتكم هما، واخا بطريقتكم نتوما، واخا كنشرح لكم انا كنتمنى تفهموا بطريقتكم نتوما. المهم كنطبق عليكم انا الطرز، تعرفوا كيفاش تخدموه وكيفاش تحسبوا الحساب ديالو، كيفاش تطبقوه على الثوب. نتوما فهموا بطريقتكم نتوما، وكنتمنى تكونوا استفدتوا مني ان شاء الله يا سيدي ربي، ونكون خفيفة على قلوبكم. وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.